الدراري غنهضروا على بغيتيني نموت ولا؟ بزاف ديال التواضع كادير شو هادي في خطر اللي ما عنده خطر. دابا سبيدي فيلاز غنشوفوا شنو هما لي موديف اللي خصنا نديرو لا فواتور ديالنا باش نبداو ندريفتيو. لا فواتور خصها تكون مانويل بروبولسيون اسانس. نبار سور سيت باز. من بعد لي موديف اول موديف افير سي دو ريفوار بحال دابا لا سسبونسيون. ما غضربش الكوداس وغتمشي للصواريه ولا ما غضربش الطالون وتمشي تلعبي كره ولا شي حاجه، ما يمكنش. دونك on doit revoir la suspension pour éviter récono des mouvements brusques. خص لا فواتور تكون en mesure تبقى شاده او سول. دوزيامون الدراري خص ان كيت غران انغل باش الرويضه كتقول السلام عليكم بحال هكا. وداك لو كيت غران انغل ça va te permettre d'avoir plus d'angle de braquage. غتقدر تلوح الفولون دافونتاج كوم سا تالا هربات بيك بحال دابا الطوموبيل tu peux la rattraper وتكبر الدورات تصغرها. لا كان عندك لونغل دو براكاج ستوك سيتادير نورمال غتعذب ça va être difficile. باش تتعلم ضروري خص الكيت غران طونغل الدراري. troisième modification c'est l'allègement. خص الطوموبيله تكون اليجي لو بلوس بوسيبل. هانتوما الدراري كاع داكشي اللي ما عنده ما يدير به ما كيصلحش للسوقان محيد. لا كليم ما عنده ما يدير بها، البواطا غونش غير دير بها، البيبان بلاك دو فيب دو كربون سا سي انكور ميو. هذا كاع داكشي اللي ما عندوش ما كيصلحش للسوقان كتحيدو. اولا كيعاون كيزيد لك فلاجيليتي حيت كتحيد لي كيلو اونترو. on a besoin de vitesse de réactivité. خصك تحيد الوزن. ثانيا حتى باش كتكون كدريفتي كتلوح الطوموبيل كترجعها il peut avoir des projectiles. فهمتي شي حاجه في الطابلو دبور تحيد وتمشي لعندك هذا كتحيد كاع داكشي كي ني با نيسيسير. كاتريام موديف الدراري سي هذا العجب هذا السيف. C'est un frein à main hydraulique. Le frein à main classique, c'est un câble. On va tirer dessus beaucoup de fois au début pour essayer d'apprendre à drifter. Donc il y a un risque qui se casse. Il y a le risque qui se casse ou on ne veut pas que ça arrive. غتمشي قاصد البوطو بحال هكا داخل ب 80 غتجر داك البوطو غتلقاه حداك. La modif suivante c'est les pneus الدراري. Les pneus pour drifter, il n'y a pas de secret, on va brûler de la gomme, العجاجه الدخاخن. وهاد لي بنو الدراري ما خصهمش يكونوا عراض. ما تاخذوش البنو ما تقولش في راسك راه بنو عريض لا، بنو عريض يا ترو دو كونتاكت. كاين البنو كله محطوط على الارض غير لصق. الجريب لاديرونس كيبقى شاد، ما بغيناش يبقى شاد، حنا غنزلقوه غتزلق ما بغيناش يبقى. والبنو ما تشريه جديد خصو يكون اوكازيون مكرفس شحال يطرطق اصلا. دونك تتمشي تاخذ دي بنو با شير اسي سوليد ما يكونوش مكرفسين بزاف باش يصبروا لك. وديك الساعه اخر موديف الدراري وهي لا بلوز امبورطونط اللي ما درتوهاش ما عندها حتى معنى هادشي كله اللي قلنا لكم هو لو بون سودي. غتمشي عند الميكانيسيان غتقول ليه سودي لي البون غيشوف فيك بحال هكا يقول مال هذاش باغي عندي مشاكل. ما تخافش سي بارفيتمون سيف سيكوريتير. هذا سي سكي فا بيرمي هو اللي غيخلي الروايد بجوج اللور يدوروا بنفس السرعه على ميم فيتيس باسكو فيغوريفو سي با الكا في لي فواتور نورمال. هذاك الديفيرونسيال كيسميوه حتى هو باش كيتسودا غيدوروا الروايد في دقه واحده. وديك الساعه راه عاوتاني الله يحفظك ابا فؤاد. شكرا اخي على هاد الغوله هادي. بروميير كيسيون ليك ابا فؤاد، شحال كفاك ديال الوقت، شحال خديتي ديال الوقت باش بديتي بالدريفت وصافي واحد الوقيته بديتي كتزعم تحاول تعلم لي فيغور؟ Je pense qu'il y a deux façons de faire. Soit on كتبدا avec un peu de coaching. J'ai eu la chance de connaître Zaki el Freri que je salue. Enfin اخي زكي.
تعطلش. C'est le champion du Maroc 2017-2018. Il a représenté le Maroc à Beyrouth, dans d'autres pays. Donc, tabarakallah alayh, c'est un pilote professionnel. tout le monde. Il m'a aidé في الأول. Donc, avec le fait de connaître quelqu'un qui est drifté, je pense en 2 mois, عندك déjà la base. 2-3 mois عندك la base de drift. À hauteur d'une séance par semaine. إلا كان الواحد ما عندوش في l'entourage ديالو un drifter اللي يشوفوا comment il drift وكذا, ça va prendre un peu plus, mais pas plus que 6 mois, maximum. Ou 6 mois, alors, tu peux faire carrément des compétitions et tout. Donc, elle a un niveau assez évolué. هانتوما شو دوزيام كيسيون كان يمكنك دير بزاف ديال سبور اخي سال جو سي با موا لا شاس بزاف كيشوفوك الناس دابا غادي كل واحد بستاد البنوات يقولوا من هذا كيسكو سا تابورت لو دريفت بعدا ديجا 6 البنوات ولا 4 البنوات بودا مومو كتصاحب مع مول البنوات كيقول لك يعطيهم لك فابور. الناس خصهم يعرفوا هاد القضيه. الا ما تصاحبتيش مع شي مول البنوات الدريفت راه صعيب شويه. ودو توت فاسون سي دي بنو دوكازيون دونك كيلكو بار بحال كنعاونوا في البيئه. فهمتي سي غوسيكلاج. البنو اللي كان يتحرق انا كنخدم به شي شويه كنقسموا لا ماتيير دونك ايكولوجي يقول لي ايكو فريندلي. باسيون زعما اللي عزيز عليه لي فواتور. انا دوبوي توجور جيتي باسيوني دو فواتور. وبون لو سبور اوتوموبيل في المغرب راك عارف كي داير زعما صعيب انك دير لو سبور اوتوموبيل مع لي سيركوي اي تو. مي لو دريفت il est accessible. لو دريفت il est accessible. n'importe qui يقدر انه يشري طوموبيله ب 30 40 000 درهم, يدير اون بريبا بازيك ديال واحد 10 000 15 000 درهم. دونك 60 حتى 70 000 انت زارق. ولي زيموسيون اخي سي راك طلعتي معايا. ماشي كتغوت بحال البنت. لا هذاك بالفرحه. لا تبارك الله عليه لي كوراجو تري كوراجو. كي دريفتي معايا طالع وشاد الكاميرا بيد وحده. عايش اللحظه اكثر منه. اليوم الدراري غنشوفوا عاوتاني لي فوز زيدي ولي ميت اللي عنده بنادم على الدريفت. هذيك الهضره الخاويه اللي كنسمعوا لا بلوبار دو طون على الدريفت وما كايناش. اول ميت اللي خصنا نهرسو هي ان الدريفت غالي بزاف. هو ماشي فابور ولكن قل من داكشي اللي تيتسحب لكم الدراري. حنا هادي متاكدين منها. هاد الطوموبيل هادي بحال دابا اللي كتشوفوا بالضبط ديال فؤاد بكاع داكشي اللي نيسيسير باش دريفتي. خلي داكشي استيتيك اللي دار فؤاد بالشهوه. 6 المليون 6 المليون محترمه بالضبط. 59999 دينار. من بعد لان دي ميت ديال دريفت اللي خصنا حتى هو عاوتاني نهرسو هي لو دريفت سي إليغال. لا بوليس ولا سي با إليغال. الدراري سكي إليغال سي دو دريفتي بالليل في الرامبوانات في الزنقه في لا في دو تو لي جور تصدع الناس وتتشكل خطر على الناس. هذيك سي إليغال. لا جيتي بحال دابا لهاد الباركينغ هذا اللي مختص لهاد الشيء بحال هكا tranquille. من بعد عاوتاني لو ميت كو جو ديتيست لو بلوس سي جو بو دريفتي افيك ما ميغان ولا ما كليو. فرير سي اون تراكسيون. ان دريفت لو دريفت سي كونيكتي لي فيراج. كنتي تزلق في بوطو في راس الدرب ولا شي حاجه هذاك راه زلقتي وكذا. دريفت انا ماسه ماشي هي الشامبيونز ليغ. عاوتاني واحد الميت اللي غتسمعوه باش غتهضروا على بنادم على لو بون اللي قلنا لكم خصنا يتسودا غيقول لك ما يمكنكش تسوقوا في الطريق. ما كايناش ديك الهضره. C'est parfaitement maîtrisable quand on veut. عاوتاني واحد الميت اللي غتسمع بنادم تيقول لك بزاف لا جو بو با دريفتي افيك ما نقدرش دريفتي ب 200 شفو ولا خصني 400 شفو. هذيك غير هضره خاويه. فؤاد عنده 220 شفو واخي ديالي غير تنطلع كنولي داير بحال داك الكانيش ولا داك البيرجي اللي مخرج راسو من الشرجم. دونك ما كايناش. اون بلوس سيروا شوفوا غير يوتيوب دريفت في الجابون وانا ما غنهضرش. لا عجبكم بعدا هذا الكونتوني بقاو معنا راه غنزيدوا وتابوناو لاشين الدراري. شو سم الله هذاك زاكي هذاك لا هذه كيستيون بيرسونيل ليك اخي. قول لنا اخي شنو هي دريم دريفت كار. دريفت كار الاحلام ديالك. لا عندك بودجي إليميتي غدير كلشي. C'est 100% l'Eurofighter. L'Eurofighter 92. L'Eurofighter c'est la voiture de James Dean. D'ailleurs ديالو شويه سبيسيال. وهاد لا كومباني هاد لا سوسيتي elle fait que la voiture de drift.
Donc vraiment c'est le niveau mondial. Fabricant de drift car. Donc c'est des voitures qui بداو à zéro. Il n'y a pas une pièce de série. Les chevaux c'est minimum 600-700 chevaux. Ça démarre. قول لي ما طلعش معك هذه. هذيك انا التيران ما كافيش. خصنا 3 fois plus ولا باش ان شاء الله تبدل الامور ان شاء الله ان شاء الله. اخي شكرا بزاف با ويلا اخويا نحرقوا شويه ديال البنوات والدخاخن. هي الاولى. يلا اخويا. مسامحة. Thank you Speedy fellas, it was a pleasure. نبقى نجمع ديما تدريفتي وانا نشطف.